عندها خصوبة زيادة، وفيات زيادة، هاي فيرتيليتي هاي مورتاليتي. البلاد الغربية عندها لو فيرتيليتي لو مورتاليتي. فبالتالي يعني تشاينا بتطبق سياسة اللي هي الوان تشايلد بوليسي، يعني كل عيلة مسموح لها بعيل واحد. اوروبا البنت بتخلف 0.7، يعني كل بنتين بيخلفوا عيل وبعد سن ال 35. يعني المعدل بالنسبه لسن الخصوبه تقريبا 0.7. لو بصينا احنا هنا مع البلاد العربيه هنلاقي كلنا تقريبا الشباب اكتر حاجه. يعني السلايد ده بيقارن ما بيننا وبين غزه وما بين اليمن والاردن. هنلاقي الدول العربيه بتتبع، بس مصر مميزه اكتر ان فيها الشباب اكتر. لو بصينا السلايد اللي بعده، ده وصل السنه دي او 2014. الشباب برضه واضح لحد ال 40 واخد حجم كبير جدا. اللي بعدها 2050 المتوقع ان احنا هنعجز شويه، هيبتدي بقى نوصل لل 70. بس برضه الشباب عندنا كميه كبيره جدا. حتى بعدها لا ايوه اوكي خلاص. هو يعني في سلايد بتاعت اوروبا بتبين قد ايه هم ما عندهمش ولاد، ما عندهمش. الايدج جاب كرايسيس بتكلف انجلترا 11 مليار استرليني علشان يستوردوا شباب يشتغلوا، لان هم البنات بتاعتهم ما بقتش بتخلف، ما عادش عندهم شباب. اوروبا محتاجه عشان تعيش 50 مليون مهاجر شاب. هم بيقولوا مانعين الهجره، بس هم محتاجين عشان يعيشوا 50 مليون مهاجر شاب. عشان كده بقى بيبعتوا يعملوا عندنا هنا دورات علشان ياخدوهم مهيئين ان هم يعيشوا في المجتمع الغربي. ده بالنسبه للشباب وتعريف الشباب. احنا امه ربنا فعلا مميزها بان فيها شباب، فلازم نراعي الشباب، لازم فعلا نعمل خطط تستوعب الشباب. الشباب هم امل فعلا، هم ربنا خلقهم. يعني يبقى محفوظ عنده اصداء السيره الذاتيه حاجه اسمها قطار المفاجآت. ناس رايحين رحله قناطر، راحوا لقوا القطر مش عارفين رايحين فين، فالمجموعه ركبت قال هم دول المبدعين، هم دول اللي بيكونوا الحياه، اللي بيروحوا للمجهول. هنتكلم بعد كده اركان الايمان عندنا في الاسلام مش حاجه سهله. يعني هو اشمعنى الايمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر والقضاء والقدر خير وشر؟ اشمعنى القضاء والقدر؟ مش عشان المشهور بين العوامل المكتوب على الجبين لازم تشوف في العين، لا، هو مش كده. هو عشان تتفائل. انت القدر عند الله. احنا في الإسراء والمعراج الرسول عليه الصلاه والسلام شاف القدر، وشاف اهل الجنه واهل النار، وصلى مع الانبياء اللي ماتوا قبله، ورجع الحياه. فهو عاش القدر اللي هو علم الله، اللي هو ما بيتغيرش، اللي احنا كبشر احنا محكومين بالارض، احنا محكومين بالزمن بتاعنا. ان يوما عند ربك ك50,000 سنه مما تعدون، وفي ايه ثانيه ك1000 سنه مما تعدون. اليوم مختلف. انت يا بني ادم انت كائن محدود، ما تقارنش علمك بعلم الله. ربنا سبحانه وتعالى علمه فوق الزمان والمكان. ما يصحش يبقى ربنا وما يعرفش انت هتعمل ايه، بس مش معناها ان انت مجبر. دي حاجه ودي حاجه ثانيه. انت كائن، انت ربنا ميزك بانك انت اتعلمت وعلم ادم الاسماء كلها. انت ميزت، اخذت صفه من صفات الله انك تتعلم، انك تبتكر. لكن انت برضه وما اوتيتم من العلم الا قليلا. يسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي. زمان قالوا الروح طاقه مغناطيسيه، دلوقتي بيقولوا طاقه كهربائيه. ايه هي؟ الله اعلم. طيب اوكي طيب. انا سعيد جدا، واتمنى ان انا اشوف حاجات زي كده كتير. ويعني بشكر فعلا المنظمين، يعني كل امل ان الناس تحس ان التفاؤل طريقه فعلا. التفاؤل منحه اسلاميه، والايمان بالقضاء والقدر يعني التفاؤل. شكرا. يعني ما ينفعش 5 دقايق زياده للدكتوراه، 10 دقايق زياده للدكتوراه
نشكر الدكتور احمد الشامي، طبيب ومدير ساقية الصاوي بالغردقة، الذي تحدث حول التفاؤل طريقك للنجاح. الكلمة الآن